مرحبا. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من Ask the Specialist. موضوع حلقتنا اليوم حيكون عن بوتوكس والفيلرز. التقنيات المستخدمة من مجال التجميل عم تشهد تطورات كبيرة، وآخر 20 سنة تقريبا بلش العالم يعرف أكثر عن البوتوكس والفيلر. بس المشكلة إنه في كتير ناس عم بيخربطوا وما عم بيفرقوا بشكل مناسب بين البوتوكس والفيلر وعم بيخلطوا بيناتهم. فإحنا بهالفيديو رح نخبركم أكثر عن شو هو البوتوكس وشو هو الفيلر، شو استعمالاتهم وشو الأعراض الجانبية لاستخدامهم. ريما، هلا حنحكي عن الفرق بين البوتوكس والفيلر. مثل ما بنعرف البوتوكس هو مستخلص من بكتيريا معينة بتنحقن بالوجه مطرح ما في تجاعيد، بتعمل على إرخاء العضلات وبتختفي التجاعيد والخطوط بشكل واضح. أما الفيلر فهو مادة طبيعية أو مصنعة بتم حقنها بالوجه ليبين الوجه أكثر ممتلئ، وبتنحقن مطرح ما في فراغات وتجاعيد، وبتستخدم لتكبير الشفاه والخدود. ومثل ما حكت ريما، البوتوكس هو مادة مستخلصة من بكتيريا الكلوستريديوم بوتيليوم. هاي البكتيريا عم بتصنع سم. هو البوتوكس عبارة عن سم من هاي البكتيريا، البوتولينيوم، سم البوتولينيوم. هذا السم بيستخدم لإرخاء العضلات. جرام واحد من هذا السم ممكن يقتل مليون بني آدم. فتركيز البوتولينيوم توكسين لحقن البوتوكس غالبا بيكون بمقدار كتير ضئيل. البوتوكس بيعمل على إرخاء العضلات من خلال تثبيط المنبهات العصبية، فمشان هيك بيستخدموه لتخفيف التجاعيد، وغالبا يستخدم بالمناطق حول العين، في الجبين، حوالين الشفاه، والمناطق الخدود أو ما بين ما بين الحاجبين. هاي غالبا المناطق المستخدمة لحقن البوتوكس. وبيتحضر البوتوكس عن طريق تخفيف المادة الأصلية بكلوريد الصوديوم، وبيتم حقنه بدقة شديدة. وممكن ياخد البوتوكس من 24 ساعة ل 72 ساعة ليبين مفعوله، وبمرات الحالات النادرة بياخد 5 أيام. وفينا نعمل بوتوكس بأي وقت كان وبأي عمر كان، بس ممنوع منعا باتا النساء الحوامل تعمل بوتوكس أو اللي عندهم إرخاء بالعضلات والمشاكل بالأعصاب، لأنه ممكن يؤدي هذا الشيء لمضاعفات. بفضل الطبيب يجري مثل اختبار حساسية بمنطقة معينة من الجلد لنشوف إذا عندنا حساسية من البوتوكس. وبيستمر مفعول البوتوكس من لمدة تصل 9 شهور، وهذا الشيء بيعتمد على قد ايه نحن بنعتني ببشرتنا، مثل نرطب بشرتنا، نشرب كمية مي منيحة، نتبع نظام غذائي صحي. حقن البوتوكس غالبا بيؤدي إلى أعراض جانبية. هاي الأعراض ممكن تكون نتيجة عدم تعقيم المواد المستخدمة في الحقن أو منطقة الحقن، أو أعراض ناتجة عن التفاعلات المتسببة من مادة البوتوكس نفسها. من أهم الأعراض زيادة بالارتخاء، مما يؤدي إلى ارتخاء الجفون، فالعين بتصير صعب تفتحها. ممكن تعمل أعراض مشابهة للإنفلونزا، ممكن تعمل صعوبة بالبلع، ممكن تعمل غثيان، صداع. فهاي معظم الأشياء أو الأعراض الجانبية الناتجة عن التفاعلات الجسم مع مادة البوتوكس. شو هو الفيلر؟ الفيلر هو بيتكون من مادة طبيعية موجودة بأجسامنا بكميات كبيرة، وخصوصا بمرحلة الشباب، فعشان هيك بشرتنا بمرحلة الشباب بتكون متألقة ونادرة، ومع التقدم بالعمر بتقل هيدا المادة، فعشان هيك ببين عنا الخطوط، التجاعيد، وبين الوجه ضئيل ونحيل. كمان في عدة أنواع من الفيلر. هلأ دكتور مؤمن حيحكي عن هذا واحد من هالأنواع. بالنسبة لأول أنواع الفيلر اللي هو الكولاجين. الكولاجين هي مادة طبيعية موجودة بالجلد، أو ممكن استخلاصها من الحيوانات مثل البقر. استخدامات الفيلر غالبا زي ما حكت ريما هو لملء الوجه وإعطاء فوليوم أو حجم أكثر للأماكن اللي بنحب نعطيها فوليوم بالوجه، وكمان يمكن يستخدمه لملء الندبات أو الجروح. الكولاجين هو من أرخص أنواع الفيلر، واستخدامه كتير بسيط، فهذا بيخليه من أكثر الفيلر المستخدم بالعالم. الكولاجين فيلر بيسبب حساسية ل 3% من النساء. فمشان هيك قبل إجراء البروسيجر بحقن الفيلر بالوجه بيتم إجراء اختبار حساسية على البشرة، أول مرة قبل شهر، والمرة الثانية قبل أسبوعين، للتأكد من عدم وجود أي تحسس من الفيلر. مفعول الكولاجين فيلر بيستمر من 2 ل 3 أشهر، وغالبا بعد أخذ حقن الفيلر ممنوع نحط على وجهنا أي مستحضرات عناية بالوجه لمدة 3 أيام، أو مستحضرات التجميل مثل ميك اب وغيرها. وهاي المدة ممكن تتراوح من 3 أيام لأسبوع حسب كيف بشرتك بتتفاعل مع الكولاجين. هلا حنحكي عن النوع الثاني من الفيلرز، هو الريستالين. هو افضل انواع الفيلر البديله للكولاجين، وبتم حقنه لتحسين التجاعيد والثنايا بصوره كبيره. والريستالين موجود بشكل طبيعي باجسامنا، وبيحتوي على ماده الهيالورونيك اسيد، بيعطي الوجه الشكل الممتلئ
والصحي. مع التقدم بالعمر بتقل هيدي المادة، فبلش معنا نبين التجاعيد بالوجه وبصير في عنا انكماش. بس كمان الريستالين هو يعتبر افضل من الكولاجين لانه بضاين بالوجه من 6 ل 12 شهر، وكمان عنده عوارض اقل من الكولاجين لانه هو مادة طبيعية فما بتحسس الجلد عليه. بس من العوارض اللي بتبين بعد الحقن هي مثل الغثيان، الصداع، ضعف العضلات، لكن على نسبة كتير قليلة من الناس. بعد الحقن ممكن يصير في عنا تورم واحمرار. لازم نحافظ على نظافة بشرتنا ونرطب كتير منيح، ولازم نخلي كمية الهيالورونيك اسيد موجودة بشكل اكتر، ففينا نحط كريمات او اي شيء ممكن فيه هيالورونيك اسيد. وكمان مطرح الحقن ممكن يصير في عنا شوية التهابات بالوجه، فممكن نحط كريمات للالتهابات اللي بيوصفنا الطبيب لكم بعد الحقن بمادة الريستالين. من المواد الأخرى المستخدمة بالفيلر حقن السكلابترا. السكلابترا هي مادة مصنعة مش مادة طبيعية زي النوعين السابقين، بس الفائدة تبعتها انه السكلابترا بنحقن بالجلد لتحفيز عملية تكوين الكولاجين. من مميزات السكلابترا انه المفعول تبعها بيستمر لمدة 2 سنين، وهذا الاشي كثير مناسب للناس اللي ما بتحب تعرض جزء الوجه للحقن كل فترة 3-4 أشهر. بما انه مادة السكلابترا مادة مصنعة فما في اي خوف من الحساسية، بس احيانا لانه بنضاف لها اللودوكين، في ناس عندها تحسس من اللودوكين، فلازم نكون على دراية بالموضوع ونسأل الطبيب او الشخص اللي راح يعطيك الحقن اذا عندك اي حساسيه. لازم تخبره اذا عندك حساسيه اللودوكين اللي هي ماده مخدره. الاعراض الجانبيه للسكلابترا بعض الاحمرار والتورم بالوجه، ما بنخاف طبعا، هذا الاشي ممكن يختفي خلال اسبوع، ممكن بعض الناس يستمر عندهم لمده اسبوعين، بس في حالات جدا نادره ممكن يصير رد فعل عكسي، وممكن هاي الحقن تؤدي الى تكون جروفز او خطوط عريضه بالوجه، وهاي الجروفز ممكن تحتاج لوقت كثير طويل، اشهر قبل ما تختفي. سو in a nutshell او بالملخص انه البوتوكس زي ما حكينا هو ماده مستخدمه لشو؟ لارخاء العضلات، وغالبا يستخدم حوالين العين، بالجبين، بين الحاجبين، وحوالين الفم لتخفيف التجاعيد. اما بالنسبه للفيلر فهي ماده بتزيد الفوليوم، فاذا في ناس بيحبوا يزيدوا الفوليوم حوالين الشفاه او بمنطقه الخدود، هاي معظم الاستعمالات. اذا في كمان ندوب بالوجه ممكن كمان تستخدم ماده الفيلر. وهلا خلصنا حلقتنا لليوم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا وعرفتوا الفرق بين البوتوكس والفيلر، وقدرنا نجاوب على اسئلتكم اللي كتير اللي بخصوص هيدا الموضوع. لا تنسوا اذا عندكم اي اسئله او استفسارات حيكون على الفيسبوك او الانستغرام على صفحه اسك سبيشالست، او على الاكونت الخاص لإلي او لمؤمن. ودائما بدنا نتذكر انه اذا بدنا نعمل اي اجراء طبي مثل هاي الاجراءات نتاكد انه عم نعمله بمكان معتمد، مكان محترم، مكان عم بيوفر الخدمات بشكل امن وصحي. ودائما لما نعمل هاي الاجراءات نكون على قناعه انه احنا بدنا تحسين ما بدنا تغيير، لانه انت رح تكون اجمل بهيئتك الطبيعيه. ولا تنسوا تعملوا لايك، شير، سبسكرايب للفيديو تاعنا، ونشوفكم بحلقه جديده. باي.